هالحر لا من طلع يعجبك مطلعه، هالحر لا من طلع يعجبك مطلعه، وبن فعله وكل الناس تدري به. لا من شهر في السماء يا بعد مشلعه، وما يرجع الا مبين تم ضاربه. هذا الامير الذي وقفته ودفاعه عن راية الدين هي غاية مكاسبه. هذا محمد وقف ثم شمر ذراعه، لين غثرب على الحوثي مشاربه. طموحه موصله للمجد في ساعة، وما يحتر الوقت يوصل له مطالبه. ما عنده انصاف حل الوقت واربعة، ما عنده الا الحزم والعزم والهبه. نسخ فعول الملك سلمان واطباعه، واخذ من ابوه قوة الباس والطيبة. ارسل حرارا ولا السمع والطاعة، تضرب على المعتدي واهدافها تصيبه. حتى دحر زمرة الحوثي مع اتباعه، من فوقهم وابل حمر مشاهبه. سلامي اللي المدايح فيك من صاعه، جزل المعاني نغوص البحر ونجيبه. ذيك القصايد ضمايا حلو وجياعه، وشوارد الفكر تقبل به وتكذبه. يا سيدي طيب فعلك يجهر اشعاعه، والمملكة شعبها طيبك يماربه. الحر لا من طلع يعجبك مطلعه، وبن فعله وكل الناس تدريبه. لا من شهر في السماء يا بعد مشلعه، وما يرجع الا مبين تم ضاربه. هذا الامير الذي وقفته ودفاعه عن راية الدين هي غاية مكاسبه. هذا محمد وقف ثم شمر ذراعه، لين غثرب على الحوثي مشاربه. طموحه موصله للمجد في ساعة، وما يحتر الوقت يوصل له مطالبه. ما عنده انصاف حل الوقت واربعة، ما عنده الا الحزم والعزم والهبه. نسخ فعول الملك سلمان واطباعه، واخذ من ابوه قوة الباس والطيبة. ارسل حرارا ولا السمع والطاعة، تضرب على المعتدي واهدافها تصيبه. حتى دحر زمرة الحوثي مع اتباعه، من فوقهم وابل حمر مشاهبه. سلامي اللي المدايح فيك من صاعه، جزل المعاني نغوص البحر ونجيبه. ذيك القصايد ضمايا حلو وجياعه، وشوارد الفكر تقبل به وتكذبه. يا سيدي طيب فعلك يجهر اشعاعه، والمملكة شعبها طيبك يماربه. يا سيدي طيب فعلك يجهر اشعاعه.